Les amis، j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، هذا نهار جديد، فيديو جديد. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي ديو تخلصوا من المادة ديال SVT، يعني كيفاش ديو تحفظوا المادة ديال SVT، يعني sciences de la vie et de la terre، وكيفاش تراجعوها بالطريقة الصحيحة ماشي بالطريقة الغلطة. كاع هادشي غادي نشوفوه في هذا الفيديو هذا. لذلك قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا، ما نساونيش بواحد like واشتراك في القناة ليصلكم اعزائي كل جديد ان شاء الله، باش ما تبقاش تمشي المجهودات ديالي على يعني باطل. ندوزو l'étape الاولى. حاجة باش تبريباريو ال SVT، يعني sciences de la vie de la terre، هي كاينين يعني في ال SVT بزاف ديال les chapitres. ال chapitre اللي وصلتوا ليه نتوما، سواء في ال série ديال les exercices ديالو او سلسلة الدروس. لذلك غادي تمشي الدرس ديالك تقراه مزيان، تراجعو، تقرا هذوك les informations اللي كيكون فيه. الا ما فهمتيش، راه كاين الملايين ديال les chaînes ديال les profs في اليوتيوب. سير دخل اليوتيوب، سير دير الدرس ديال قبل ما يقولوا لكم الاستاذ في القسم. سير دير الدرس باش تكون واخد عليه فكره، باش من يجي يسولكم الاستاذ بحال ما هكا على شي نظرية او ملاحظه، يعني remarque ولا شي حاجه، انت تكون قافز وعارف. يعني بهذا الشيء كيجلب لك النقط في الشفوي، السلوك، بها كتطلع النقطة ديالك، يعني des bonnes notes كيخليوك تجيبو، زائد plus النقطة ديال الدفتر. هاد les deux notes كيطلعوا لك النقطة ديالك، لذلك كتصدق جايب une bonne note. هذه كانت اول حاجة يعني باش ديروها في ال SVT. ثاني حاجة في sciences de la vie de la terre، خصكم تخدموا les exercices. خصكم ضروري في اي chapitre وصلتوا ليه تمشيو لل série ديال les exercices ديالكم وتراجعوا تراجعوا تراجعوا. الا ما فهمتوش، راه كاين l'étude، كاين des profs يوتيوب مجانا، او كاين des sites اللي غادي نقولهم لكم دابا. كاين واحد ال site زوين بزاف gratuitement سميتو الو سكول. الو سكول، دخلوا ديو المادة والمستوى ديالكم وغادي يطلع لكم يعني وديو تا الدرس، وغادي يطلع لكم يعني الشرح ديال الدرس، او الا بغيتو فروض واختبارات. يعني هادو des sites معروفين بزاف، الو سكول. وكاين بالنسبة les chaînes في اليوتيوب، كاين القناة التعليميه، كاين الدعم المدرسي، كاين يعني بزاف ديال الحوايج، قناة كوثر التعليميه. كاين بزاف ديال les chaînes في اليوتيوب. انا فقط كنعطيكم نظريه، يعني على حسب انا les chaînes اللي كنجرب واللي كنعتمد انا. نتوما لكم حق الاختيار، تختاروا اي chaîne بغيتو، اي استاذ او اي prof ارتحيتوا ليه. المهم هذه كانت ثاني حاجه، يعني تخدم بزاف ديال les séries ديال les exercices، وخصوصا هذوك النظريات والملاحظات ديال je manipule او les remarques، خصوصا اللي كيكونوا في الكتاب. شي مرات الاستاذ كيعطيك des documents في الفرض اللي كيطيحوا عندك غير من الكتاب، وانت ما كتكونش حال الكتاب اصلا باش تعرف شنو هما هاد les documents. لذلك كنصحكم واخا تكونوا ما كتخدموش بالكتاب، غير شريو، حيت الاستاذ راه كيدير les séries des exercices او حتى الفروض كياخذ des exercices من le livre، يعني من الكتاب. اي chapitre وصلتوا ليه فهموه، شرحوه، درسوه، سواء les documents ديالو تا هو حفظوهم. بالنسبة للطريقة ديال الحفاظه راه ساهله، كنقولها لكم في اي فيديو. غندوز نوريكم طريقه الحفاظه. هنايا الدفتر ديالي ديال sciences de la vie et de la terre. انا غادي ندوز نوريكم. اول حاجه نديرو stop. اول حاجة في الدفتر باش يخليكم تحفظوا واي حاجه، وهذا الشيء كنقول لكم باي فيديو، نعاود نقول لكم باش تجيبوا نقاط مزيانين ديال التحصيل الجيد، هي الزواق. الزواق ضروري خصكم تزوقوا الدرس، واخا ما يكونش عندكم des couleurs، واخا ما يكونش عندكم هادو des marqueurs، يعني فقط غير يكون الدفتر ديالكم بسيط ومتول، يعني متول للغايه، يعني يكون غير هذاك الشيء متناسق. وزوين بزاف، راه غادي يعجب الاستاذ وغادي يعطيك des bonnes notes على الدفتر. لذلك الا ما كنتيش جايب في الاول مزيان وفي التالي مزيان، لذلك علاش تضيع النقطة ديال الدفتر اللي هي اصلا كتجي بغير مجهود، مجهود بسيط جدا. ها شوفوا، ضروري خص النظافة ديال الدفتر. mais الا بغيتو تكتبوا شي حاجة déjà قبل، ديروا في ال brouillon. ال brouillon تا هو المساند الرسمي ليا دائما، خصكم ضروري ال brouillon ما يخطاكمش. ال brouillon هو يعني شي ورقة خاوية بيضاء. دائما استعنوا بالاوراق سواء العاديين او البويض اللي كان. المهم هذه كانت ثالث حاجة اللي درنا عليها stop. ندوزو لكيفية التلخيص، كيفية التلخيص ديال الدروس. بحال هنايا introduction les roches magmatiques sont. المهم بلا ما ندخلو في صدد الدرس، هاد l'introduction ضروري خصها تحفظ بدون تلخيص، هي وهذيك ال conclusion اللي كتكون في التالي ديال الدرس. هادو بجوجهم هما هذاك الشيء الشامل ديال الدرس. اما هذاك الشيء الاخر بحال هادي questions ما كيهموناش، حيت هذاك الشيء غنجاوبو عليه في الدرس هذا. les observations، le ballast، خصكم ضروري تحفظوا تعاريف كما هما. بالنسبة لهذيك كثرة الكتبه، يعني ندوز نعطيكم مثال. هذيك الكثرة الكتبه، ها conclusion ديال اخر الدروس خصها ضروري تحفظ، واخا تلخصوا شي كلمات ولكن خاصها ضروري تحفظ. المهم هذيك كثرة الكتبه، يعني التلاميذ اللي ما كيبغيوش يحفظوا غير زيروا على راسكم، زيدوا بشويه، جيبوا حداكم شوية ديال الفيتامينات، جيبوا عصير، جيبوا لويزات، قولي كاع الزبيبات. المهم راكم عارفين نتوما شنو كيعجبكم بلا ما انا نقول لكم يعني déjà. لذلك جيبوا حداكم هادشي مقويات باش تساعدكم على تنشيط وتركيز الدماغ. واحسن وقت للحفاظه كما كنقول لكم دائما هو صباح بكري. صباح بكري عاد كيكون المخ ديالنا عاد فايق وناشط وباقي يعني مؤهل باش كيستعد باش شنو غادي يدوز النهار كامل من خلال باش يفرغ الطاقة ديالو. لذلك الصباح بكري هو اهم حاجه. المهم بحال هكا الا كان عندكم كتاب الكتابة ولا شي حاجه، دوزو لخصوا الافكار الاساسيه. غادي نلخص معكم بحال ما هاد ال paragraphe هادي. Au cours du séisme, le sismographe enregistre trois types de vibrations appelées les ondes sismiques, qui démarrent au même temps mais avec deux vitesses avec différentes. Ces ondes sont l'onde P ou primaire ou de compression de grande vitesse et de faible force. هذه بحال ما هاد الجملة اللي قريت لكم، هذه ضروري خصكم تحفظوها. من هنا تقدروا تلخصوا، وخصوصا هذاك الشيء اللي كتكونوا كاتبينو avec couleur، des couleurs مغايرين، خصكم ضروري هما تحفظوهم. انا كنوريكم دابا en même temps كيفاش تراجعوا sciences de la vie de la terre و en même temps كيفاش تجيو تحفظوا. يعني شي ناس كيقولوا لي راكي ما شاركتيش معنا في الفيديو كيفاش نديرو نحفظوا، شاركتي معنا كيفاش نراجعوا. ها انا دابا شاركت معكم كلشي. لذلك على هاد المجهودات اللي كنديرو كلشي، ما نساونيش بواحد اللايكات واشتراكات، اهم شيء اشتراكات. طلعوا لينا قناه، الحلم ديالي 100,000 مشترك. دعيو معايا في كومنتات نوصلها، وبارطاجيو مع les amis ديالكم، ما تكونوش بخلاء باش يستافد كلشي وتدوم الرائحة الطيبة في الكل. هنا l'onde L ou longue، la plus lente et la plus forte. حتى هادي ضروري. قلت لكم déjà، قلت لكم هذاك الشيء اللي كيكون avec des couleurs ضروري خصنا نركزوا عليه، يعني ضروري هادي 100%. لذلك en même temps les documents ضروري تا هما نركزوا عليهم ونحفظوا هادشي اللي كاين فيهم. وبالنسبة للعناوين ماشي مهمة بزاف، وخصوصا هاد الكلمات هادو les mots اللي كيكونوا en français. ما فهمتوا شي حاجة في ال prof ديالكم قولوا له في القسم قبل ما تجيو، ما تحشموش، non، رفعوا يديكم قولوا له يشرحها لكم بالعربية او كتبوها في شي دفتر ملاحظات ديالكم او ال brouillon. كما قلت لكم دائما ال brouillon ما خصوش يقطعكم. المهم وهنايا بحال هاد العناوين اللي كيكونوا avec des couleurs vert و روج هما بصراحة ما كيتحفظوش، يعني غير عناوين بساط اللي كيتحفظ هذاك الشيء اللي في قلبهم، يعني هاد الكتابة الزرقاء وكنلخصو منها. يعني كاع هادشي ماشي كاع هادشي، كتاخذي العناوين الاساسيه، خصوصا هذيك بين قوسين والكتاب اللي كيكون avec des couleurs. نكملوا في سلسلة المراجعة ديال SVT. مين يكون عندك اسيدي الفرض غدا، غادي تمشي غادي تحل الدفتر ديالك، ما غادي تصيب ما تراجع. خصك ضروري. تراجعوا، تكون حافظ déjà حافظ، او يعني تبقى تراجع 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 قبل ما تحفظ اي حاجه، سواء في اي مادة، سواء physique، اجتماعيات، اي حاجه. قرا الدرس مرارا وتكرارا مرارا وتكرارا عاد حفظ الدرس، يعني ماشي دوز تحفظهم مباشرة. اكيد ما يدخلكش الدرس من اول عملية يعني تجريبية، ما يدخلكش الدرس لمخك. لذلك بقى تعاودوا تحفظهم مرارا وتكرارا. في التالي من تالي طوي الدفتر ديالك وسير حطو تحت الوسادي ديالك او فين كتنعس، ونعس عليه وقرا الاذكار. ان شاء الله غادي يكون غير الخير. في الصباح من ترجعوا مرارا وتكرارا غادي تلقى راسك حافظو تمشي للفرض. دابا خص يكون معاك ستيلو زرق blanco، المهم وجد كاع داكشي اللي يكون حداك في ورقة الامتحان، وخرج غير بشوية عليك، ما غاديش يمشي الوقت عليك. لذلك دائما ثق بنفسك وماشي اي حاجة تقدر تهزمك. لذلك نكونوا سالينا الفيديو ديال هذا النهار. ما تنساونيش باللايكات ديالكم، الاشتراكات، وخصوصا التعليقات ديالكم الزوينين اللي كيحفزوني بزاف. شكرا لكم على الدعم ديالكم القناة ديالي، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. اللي غادي يكون المحتوى ديال الفيديو ان شاء الله القادم هو كيفاش نراجعوا اللغة العربية. في امان الله وحفظ.